طيب رانيا بن عيشوش، بصراحة هل تؤمنين بأنك فعلا جميلة بينك وبين روحك؟ لا، ما اكيد ما نامنش. قلت لك الجمال jamais ما راح يكتمل، toujours نشوف في روحي نقائص و toujours نشوف في روحي des défauts، مانيش كامله، واكيد انه الجمال راح يروح. حاش نقعد زعما ولا جيت شابه، ولا انا ما نقولش اني شابه، بصح ما ولا جيت شابه ما حاش نقعد شابه يعني حياتي كامله.